يا تاج راسي يا روح الزهرات القياسي والجساسي الربح بلا بيك خساره. جعل ان التفاهات ان المتعه ديالك الممثله ديالنا. انا من بركان كنقدم سكتنا صاحبي غاسي قلب دابا نجيب دفا نعطي هاد الزهرة هادي صافي ديالنا غنقول لك صافي صبر من خلال من 13 سنه وزيد الفوق باللي شكرا وتحياتي لك كبيره. شكرا وليدي بارك الله فيك. الياس الياس المالكي راه ولد الناس الله يحفظه حتى هو الله يعطيه الخير وتحياتي كاع الناس اللي راهم هنايا. صيفطوا لي بعدا نسمعوا شنو سميتو. يا مرسول الغرام راه عليك يا مرسول زرافت. الغرام وصل البريه اللي كان بغيها غير يا حلفتي حتى تعريها لبنا بقات فيك الاقوام راقيه. شكرا للناس المربيين الناس المتخلقين ما شاء الله عليك. شكرا بارك الله فيك. شكرا حتى من الف درهم صيفطوا لي سمعوا لي جوج عرفتوا ممثله قذيره ديالنا راه هرم من الاهرام ديال السينما المغربيه. علاش كلوم المخرجين علاش ما كيعيطوش الاستاذه والممثله الهرم الكبير في الفن المغربي الفنانة فاطمة والشاي. فاطمة والشاي فنانة عطات شيء الكثير للسينما المغربية، عطات عدة أدوار ولكن عمرنا ما شفنا شي دور خيب. كاع الأدوار دخلت القلوب المغاربة، دخلت القلوب الناس. علاش ما بقاوش كيعيطوا على المخرجين؟ أنا دابا مستغرب. الفكرة ديالك واخا كنقول جوج سير جوج. عشنا وشفنا فيك يا ليام، عشنا وشفنا فيك يا ليام وشهد يا زمان. علاش كثرت فيك الاسقام لا دويداوي ولا حكيم قدر عليها يا خيتي عليك يا ليام يا خيتي عليك يا ليام كسيتي الرخيصه والغاليه حلفتي حتى تعريها لبنا بقات فيك الاقوام قصيدتك تالفه ربي يرد بيها لبستاجي ونعطي اعظم وسام لميمه الحنينه بدم فديها سيدي ربي لحكمتي انا راضي بالحكام نترجاك رحمنا ونفوسنا هديها وتحياتي ليك. شكرا الياس وغادي تعاودها لينا الله يرضي عليك. خليتي سالي الياس. شكرا الياس. الياس اللي كيدعم اللايف ديالك. شكرا اكرمك الله. الله يكرمك الله يكرمك الحبيب ديالي. شكرا شكرا للعقول الراقيه. شكرا للناس المربيين الناس المتخلقين ما شاء الله عليك. شكرا بارك الله فيك. شكرا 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 مراد شتي ها جيت انا تبارك الله ما شاء الله انت وجمال عافيه عافيه الله يحفظك الله يسهل. ولكن شوف مراد بكل الاحترام والتقدير لكاع اللي كيدعم محتوى الهادف اللي كيدعم محتوى فاطمه وشكاي راه كيدعم الهادف اللي كيدعم يا باقي فيها أدخلنا هذا توا طلع يكون معجن طلعها على القصائد ونص ساعه هو كيعاود لها في القصائد. هو واد هو هذاك هو هذاك هو هذا وي يا تاج راسي يا روح الزراسي والجساسي الربح بلا بيك خساره. فيك صديقي وفيك عشيري فيك صديقي وفيك عشيري يا الحاميني من النفوس المشراره. أدخلت عليك بالرزق شكون؟ اول ايوه الياس كنت دابا جاي تبع الياس قالها لي قال لي شي حد اخر هشام ماشي هشام ديالنا. لا ايوه شكرا الياس الله يحفظك. شكرا لك. شكرا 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 خويا الياس. شكرا لك. شكرا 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 على دعم المحتوى الهادف. شكرا كاع اللي كيدعموا استاذه فاطمه والشاي. شكرا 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 جزيلا والله لا تستاهلي. شكرا جزيلا. اخاف من ارنب يطلع لي اسد اسد. شكرا لحبيبي الله يحفظك بارك الله فيك يعلي درجتك الله يكرمك الله يكرمكم كاملين الحباب ديالي. شكرا بارك الله فيكم. الله يلاه نهار كبير هذا سي فاطمه اجا عندك الشريف الفقصاد البارح كلها مشات. الحمد لله لا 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 شوف سي فاطمه الا كان بغيتكم الخير كاملين الياس المالكي الله يحفظك. ايوا باقي شكرا مرحبا
واش غادي يطلع معنا الا بغى الا بغى ما حيتكلمناش ما دار بي لي اللايف دار بي لي اللايف شكرا بزاف شكرا بزاف شكرا خويا الياس شكرا اي واحد كيدعم هذا المحتوى الجميل والله العظيم الى قصنا بالله الى من تتبعين كنشكرك الياس لا من القلب اختي فاطمه راه حيت هذا حيت اذا ما كانتش استاذه فاطمه راه وصلت السبوع شكون اللي غيوصل السبوع والله راه ماشي ماشي عليها هي اللي شرط معقوله والله العظيم شكرا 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 كتحل صاحبي والله الا باراوش والله تا خلا اخنوش والله سيتي غنعاودك في الترابي شي حتى لا معاودتك في الترابي راني ماشي الياس السلام عليكم كدير اخبار اوياه اخبار امبارح سوزك وسيم اخبارك صحيحه كدا بغافو كلشي مزيان الله يحفظك الله يكبر فيك حتى الباروش كاع ما دق جا كيحل كيحل وكيجر انت مالك وسيم كدير كلشي مزيان هاد غفور الله يحفظك غدوة نديرو شي قهيوة صافي خويا غفور كلشي مزيان أنا قلت صوني ها صافي الله يرحمك الوالدين أخو عبد الغفور الله يحفظك غدا إن شاء الله دوز تغدى معايا صافي غدا مع ديك الجوج ندير بحسابك ها ضروري ومؤكد بقى عندي والو بقى عندي الصور بين مع الديال هذيك الصور غنصيفطهم انفرسي حتى هنا صافي فرسيت الا بان لك شو الا بان لك هو عاد اخرين تخلع خصك تخلص وتخلع وحده كمل الروح ورا شي سبع ولا الله الا نهار كبير هذا انا بعدا بالعكس انا من خلف هذه الجلسه